ده الطريق بتاع الساحل. هو ده الديل في وشك. ده البطيء، ده البطيء. ده هنا طبعا كان في شويه جوامع وشويه مباني وكده واتشال، فايه لان هم ايه واخدين من حرم الطريق وكده، فايه شالوها، شالوا هنا كم بيت على كم مسجد وكده على اساس ايه الطريق يمشي على طول من غير ايه ما يحصل. لسه في وشك. ايه ده في ايه ده؟ في حاجه قطع الطريق هناك دي؟ ايه اللي قطع الطريق هناك ده؟ ايه ده؟ في حاجه قطع الطريق هناك؟ لا استنى ما اشوف ايه اللي هناك ده؟ ايه ده؟ ليه الطريق ده؟ من هنا ده نهايه يا عم، نهايه الطريق ده ليه كده يعني؟ ايه ده؟ مفيش دخل خارجه تاني؟ اوب اوب ايه ده الطريق قافل. اوب طب نرجع بقى. ايه ده غريبه يا اخوانا. طب استنى اما نشوف كده. ايه ده الطريق قافل ليه كده؟ ايه ده كنيسه. الله غريبه. هما مش كانوا بيشيلوا الحاجات اللي قافله الطريق؟ استنى ما نكمل كده نرجع تاني. ايه ده معلش هنرجع تاني لان في حاجة قافلة الطريق ومش عارفين قافلة الطريق ليه. هرجع تاني وادخل. ايه ده طريق تاني. نطلع بره بقى خالص. نطلع بره لما نشوف طلعنا بره الطريق، سيبنا الطريق اللي هو ده اللي هدوه كده. بس غريبة ليه قافلين؟ ليه الطريق قفل كده؟ هل هذا الطريق، هل هذا الطريق اتقفل؟ ايه ده كنيسة، دي كنيسة كبيرة قوي ضخمة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ايه ده؟ ايه ده ما شاء الله؟ ايه ده دي قافلة الطريق؟ ده سور. ايه ده؟ طب عدينا الكنيسة، عدينا الكنيسة. سد الطريق. ايه ده؟ طب ليه ما طب الطريق مش كامل؟ ده مش نهاية الطريق. الله ده في طريق تاني، ده احنا بعد الكنيسة مكملين الطريق. يعني هل الكنيسة قافلة الطريق ده؟ ده الطريق هيكمل تاني. طب اشخر بقى ولا ما اشخرش؟ ولما جينا نشيل قال لك انتوا بتشيلوا جامع ربنا ازاي؟ وانت ازاي تحط جامع ربنا على حاجه مش بتاعتك؟ ده ربنا غني عنك وعن ارضك كلها، يا تحط مظبوط يا ما تحطش. والمساجد والكنائس لا تبنى على أرض حرام.